Donc, rebonjour. Je vais continuer l'explication de la scène numéro 2. On s'était arrêté, ou j'ai arrêté l'explication dans cette partie, ou dans la réplique d'Antigone, اللي كانت كتقول la nourrice ديالها Oui, nourrice, mon oncle crayon saura. Laisse-moi maintenant. فاش هداتها la nourrice باللي غادي تقول كل شيء لخالها. La nourrice. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. وغادي تشوفي شنو غادي يقول من غادي يعرف باللي كتنوضي في الليل. Et aimant. Et ton fiancé. قالت لها و aimant. الخطيب ديالك. Car elle est fiancée. حيت هي مخطوبة. Elle est fiancée et à 4 heures du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. On a répétition. Elle est fiancée, elle est fiancée. Et à 4 heures du matin, في 4 الصباح, كتخرج من الناموسية ديالها باش تمشي تجري مع واحد آخر. Et ça vous répond ou كيجاوبك باللي et ça vous répond qu'on la laisse باللي خصك تخليها et ça voudrait qu'on ne dise rien. وما كتبغيك ما تقولي لها حتى حاجة. Tu sais ce que je devrais faire قالت لها عرفتي شنو خصني ندير te battre lorsque tu étais comme lorsque tu étais petite خصني نسلخك ولا نضربك بحال فاش كنتي صغيرة. دونك هنا عندنا comparaison وعندنا شوفوا le registre familier et ça vous répond. Normalement خصها تقول et elle répond que je dois la laisser ou là elle me répond que je dois la laisser et elle ne veut pas que je lui dise quoi que ce soit. Donc, on a le registre familier. Et ça vous répond qu'on la laisse, ça voudrait qu'on ne dise rien. Alors, on a fait de la phrase te battre lorsque tu es comme lorsque tu étais petite. شنو كنستنتجو؟ كنستنتجو باللي لا نوريس باش كانت كتعاقب أنتيغون فاش كانت تربيها. Quand elle était petite, elle l'a frappée. كانت كتضربها. D'accord? Te battre comme lorsque tu étais petite. شحال هادي كانوا باش يربيو حتى دابا الناس باش تربي ولادها كتضربهم. داكوغ. الوغ هذا شنو هو لو تيم اللي عندنا هنا؟ لو تيم هو ليدوكاسيون حيت في المواضيع ديال لا برودكسيون اكريت دائما لو تيم كيعطيوكم يا مواضيع كانت في المؤلفات اللي قريتوها ولا مواضيع من لو فيكو ديالكم من comment je vais vous dire من كتكون في الاخبار ولا داكشي اللي كيكون واقع في المجتمع الاحداث الاخيره اللي كيعرفها المجتمع. داكوغ. دونك هنا عندنا لو تيم دو ليدوكاسيون موضوع التربيه وكي ماشي غير اي تربيه بالعنف. داكوغ. دونك يمكن لهم يقولوا لكم باغ اكزومبل il y a des personnes qui pensent نعطي مثال il y a des personnes qui pensent que pour éduquer les enfants, il faut les frapper. Qu'en penses-tu? مثال. Donc, بحال هاد لو سوجي من كيعطيوه خصكم تعطيو دي زيكزامبل من لي زوفر ديال البروغرام ولا من لو فيكو ديالكم. دونك هنا كنعرفوا بلي انتيغون كانت كتضربها لا نوريس ديالها من كانت صغيره. وفي لا بواط ا ميرفي انكور كنعرفوا باللي سيدي محمد حتى هو كانت كتضربو ماماه. داكوغ. دونك هذا موضوع ديال ليدوكاسيون من بعد ان شاء الله نخدمو معكم من نسالي انتيغون ان شاء الله غادي نبقى ندير دي لوسون de langue et des leçons de production écrite. Antigone, Nono, tu ne devrais pas trop crier.
tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. قالت لها نونو. نونو c'est un surnom affectueux. ها كتستعملو أنتيغون باش كتهضر مع لا نوريس ديالها، فاش كتهضر معاها بحنان وكتبغي تدلعها وكتبغي تفشها ايتترا. نونو tu ne devrais pas trop crier. قالت لها ما خصكش تغوتي بزاف. tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. قالت لها ما خصكش تكوني قاسية معايا هاد الصباح. لا نوريس با كريي. علاش ما بغاتهاش تكون قاسية معاها هاد الصباح؟ علاش؟ لحقاش on sait parfaitement ce que Antigone a fait. حنا عارفين بلي Antigone est sortie pour enterrer son frère. D'accord, on le sait. Donc, elle sait, puisqu'elle a enterré son frère وتحدات الملك، حد فنات اخوها وتحدات الملك، elle sait parfaitement le sort qui l'attend. عارفة داكشي اللي كيستناها، c'est-à-dire الموت. Donc, الحالة ديالها النفسية elle est fragilisée. ضعيفة à l'intérieur، راها مدمرة si vous voulez. Elle est triste, elle est malheureuse, elle est fragilisée. Donc, علاش ما بغاتش لا نوريس ديالها تكون ميشونت؟ حيت هي بغاتها تكون حنونه معها هاد الصباح، لحقاش بغات elle veut puiser de la force من في لا نوريس ديالها، بغات تاخذ منها شويه د القوه. علاش محتاجه القوه؟ باش تواجه داكشي اللي كيستناها. نوريس با كريي. je ne dois pas crier par-dessus le marché. ما نغوتش وما خصنيش نغوت مازال. moi qui avait promis à ta mère. وما كملتش الجمله ديالها. انا اللي وعدت ماماك وما كملتش الجمله ديالها، لان ديجا في واحد لابارتي قبل من لاسين شفنا باش وعدت مامها، وعدتها بلي باش غادي تربيها مزيان وداكشي. كيس كيل مو ديغي سي elle était là؟ c'est-à-dire شنو غتقول لي ماماك وكان كانت هنا؟ هاد ال كتعود جوكاست. وجوكاست شكون هي؟ هي لا مير d'Antigone. La mère d'Antigone. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête. Oui, vieille bête qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Donc, شنو غادي تقول لي ماما كون كانت هنا؟ غادي تقول لي vieille bête. هنا دا ميتافور، لحقاش لا نوريس كتقرر راسها مع واحد حيوان عجوز. Oui, vieille bête. Encore répétition. Oui, vieille bête qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. الحيوان العجوز اللي ما قدرش يخلي لي بنتي طاهرة ونقية. toujours à crier, à faire le chien de garde. قالت لها دايما كنت كنغوت، دايما كندير كلب الحراسة. هنا à faire le chien de garde c'est une métaphore. علاش؟ لحقاش كتقارن راسها بكلب الحراسة بلا أداة تشبيه. Donc toujours à crier, à faire le chien de garde, à leur tourner autour avec des lainages pour qu'elles ne prennent pas froid ou des laits de poule pour les rendre fortes. C'est-à-dire دائما تبعهم كندور موراهم بالحوايج سخان، هزه معها حوايج سخان باش ما يبردوش ولا يضربهم البرد، وبدي لي دو بول الحليب ديال الدجاج. هنايا مجازي ما كاينش الحليب ديال الدجاج، c'est-à-dire دي لي راغ، حليب كيكون نادر باش تقويهم. دونك هنا في هاد لابارتي عندنا انيميراسيون. كيف شنو هي لانيميراسيون؟ هي فاش كنعدو كي قلت لكم قبيله. دونك لانيميراسيون ديالاش؟ لانيميراسيون ديال كاع الاشياء اللي كانت كديرها لا نوريس. les actions de la nourrice ou les actions que faisait la nourrice pour bien éduquer les princesses et pour prendre soin d'elles باش تربيهم وتهلا فيهم. Mais à 4 heures du matin, tu dors, vieille bête. Tu dors, toi qui ne peux pas fermer l'œil. Et tu les laisses filer, marmotte. Et quand tu arrives, le lit est froid. Et quand tu arrives, le lit est froid, pardon. Mais في 4 ديال الصباح tu dors. زعما كتكوني ناعسة vieille bête. أيها الوحش العجوز. Tu dors, toi qui ne peux pas fermer l'œil. انتي اللي ما كتقديش تغمضي عينيك وكتخليهم يهربوا. Et quand tu arrives, ومين كتجي tu les laisses filer, marmotte. La marmotte c'est une métaphore. هو جرد الأرض، هذا واحد الحيوان كان ينعس بزاف. Et quand tu arrives وفاش كتجي le lit est froid. Donc شفنا قبيله المعنى ديال un lit qui est froid. Voilà ce qu'elle me dira ta mère là-haut quand j'y monterai.
قالت لها هادشي اللي غتقول لي ماماك الفوق. فين الفوق؟ الفوق هي معنيتها دون لو سيال. فوقاش غادي تقولها لي ماماك؟ فاش نطلع للسما. ها لا او كون جي مونطري. ها فاش نطلع للسما. الوغ كيفاش لا نوريس غادي تطلع للسما؟ واش ساهله تطلع للسما؟ اي واحد بغا يطلع للسما يمكن له يطلع للسما؟ لا. دونك هنا شنو بغات تقول لا نوريس بهاد فاش نطلع للسما؟ بغات تقول فاش غادي نموت. فاش نموت حتى تموت عاد يمكن لها تطلع للسما. دونك هاد لا فيغور دو ستيل هنايا سميتها لوفيميزم. شنو هو لوفيميزم؟ هو او ليو دو دوتيليزي ان مو، في بلاصه ما نستعملوا واحد الكلمه اللي تقدر تصدم ولا جارحه، داكوغ، كنعوضوها بوحده اخرى اللي باش نخفوا الحده ديالها، داكوغ. دونك هنا لا نوريس encore une fois في بلاصه ما تقول لها فاش غادي نموت كون جو موري، قالت لها كون جو مونتري او سيال. نعطيكم مثال واحد اخر على هاد لو فيميزم. واحد البنيته مات باباها، في بلاصه ما نقولوا لها طون بير اي مور ونصدموها، لحقاش هاد الكلمه ديال مور تقدر تجيها عنيفه، شنو نقولوا لها؟ نقولوا لها طون بير اي مونتي au ciel. باك طلع للسما. دونك هذا اوفيميزم، داكوغ. الوغ في بلاصه ما نقول جو سوي غروس، ولا ناخذوا المثال ديال واحد الراجل مشى يشري الحوايج لمراتو ودخل لذاك المغازا وبغى يطلب من داك البائع انه يعاونو يختار شي حاجه لمراتو، يلقى لها لاطاي، داكوغ. دونك في بلاصه ما يقول له ما فام اي غروس، اش غادي يقول له؟ غادي يقول له ما فام est un peu enveloppée، مراتي شويه مغلفه. شنو معنيتها شويه مغلفه؟ معنيتها مراتي غليظه، داكوغ. دونك هو ما بغاش يقول مراتي غليظه، لحقاش ما رضاش، يمكن هو راسو كتصدمو هاد القضيه ديال مراتي غليظه، عوضها بمراتي شويه مغلفه. نرجعوا ليكستري ديالنا. دونك voilà ce qu'elle me dira ta mère là-haut quand j'y monterai et moi j'aurai honte à en mourir. قالت لها وانا غادي نحشم حتى نبغي نموت. دونك هنا honte répétition و honte à en mourir، honte حتى نبغي نموت. واش بين كنحشمو كنبغيو نموتو؟ لا. دونك هنا exagération مبالغه، hyperbole. دونك j'aurais honte à en mourir si je n'étais pas déjà morte. إلا ما كنتش déjà مت. Et je ne pourrais que baisser la tête et répondre. وما غادي نقدر غير نحني راسي ونجاوب مادام جوكاست سي فري، c'est-à-dire عندك الصح. Antigone: non nourrice, ne pleure plus. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. قالت لها ما تبكيش، غادي تقدي تشوفي في ماما مزيان، تهضري معاها وتشوفي فيها في وجهها فاش غادي تمشي تلاقيها. دونك هنا encore une fois فوقاش غادي تمشي تلاقاها؟ معنيتها شنو هاد غادي تمشي تلاقاها؟ c'est-à-dire quand tu mourras، d'accord. donc هنا encore c'est un euphémisme. et elle te dira وغادي تقول لك ماما زعما في السما فاش تلاقاو. et elle te dira bonjour nounou, merci pour la petite Antigone, tu as pris bien soin d'elle. وغادي تقول لك bonjour nounou, merci pour la petite Antigone, شكرا على la petite Antigone، راكي اعتنيتي بها جيدا. elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. ماما عارفه علاش خرجت هذا النهار، زعما مهارها في السماء وكتشوفها شنو كدير. la nourrice: tu n'as pas d'amoureux Antigone؟ non nounou. قالت لها واش ما عندكش عاشق؟ قالت لها لا. tu te moques de moi alors؟ قالت لها دونك كنتي كتفلاي عليا. tu vois je suis trop vieille. قالت لها شتي انا شرفت.
je suis trop vieille. علاش قالت لها je suis trop vieille؟ حيت من كيكون واحد صغير وواحد شارف كيكون بيناتهم ان ديالوج دو سور، سكون ابل ان ديالوج دو سور، اون سورت دو ديالوج دو سور، ما كيكونوش يتفاهموا. داكشي علاش كيكون عندنا صراع الاجيال، لي كونفلي جينيراسيون. ها الكبير ما كيفهم الصغير والصغير ما كيفهم الكبير. دونك هنا بالنسبه لا نوريس شرفات، داكشي علاش ما بقاتش كتفهم انتيغون، ما بقاتش كتعرفها شنو كيدور في راسها. Je suis trop vieille. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. قلت لها كنتي المفضلة لدي. هنا comparaison المفضلة مفضلة كنقارنها مع وحدة أخرى مع أختها. Ta sœur était plus douce, c'est-à-dire أختك كانت أرق منك plus douce. Mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. قالت لها بصح كنت كنظن بلي انتي اللي كتبغيني. Si tu m'aimais comme كنتي كتبغيني tu m'aurais dit la vérité. هنا عندنا l'expression de la condition شرط. هنا عندنا l'expression de la condition ولا حتى ديال الاحتمال de l'hypothèse الفرضية hypothèse ولا la condition. ها كنتي كتبغيني وكراكي قلتي لي صراحة صارحتيني. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border؟ قالت لها علاش لو لي ديالك كان بارد فاش جيت نغطيك. Antigone Antigone ne pleure plus s'il te plaît نونو، ما تبكيش عافاك نونو. Allons ma vieille bonne pomme rouge. ها دونك هنا كتقارن لا نوريس ديالها بون بوم شارفة وحمراء و جيدة بنينة. ها c'est une métaphore. Tu sais quand je te frottais شنو كانت كتفرك كتحك هذيك التفاحه ديالها باش كتبري. دونك هنا comparaison c'est-à-dire كانت كتحك لا نوريس ديالها. ها معنى مجازي. ما vieille pomme toute ridée. دونك التفاحه العجوز ديالي اللي كاع مكمشه. métaphore encore. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites brigoles. قالت لها ما تخليش الدموع ديالك يهبطوا على هاد الهراء. داكوغ بوغ دي بيتيز كوم سا، غير على بسالات بحال هكا. جو سوي بور. قالت لها انا نقيه طاهره. جو ني با دوتر امورو كيما ما عنديش حبيب واحد اخر من غير ان مومون فيونسي. جو تو لو جور. ها دونك كنحلف لك. جو بو ميم تو جوري. قالت لها نقدر كاع. ميم هنا سي ان ادفيرب دانتونسيتي باش تاكد على هاد الشيء اللي كتقول لها. Je peux même te jurer si tu veux إلا بغيتي que je n'aurai jamais d'autre amoureux. قالت لها نقدر ميم نحلف لك بلي ما عمرو يكون عندي شي حبيب واحد اخر. alors هنا عندنا لو registre littéraire pathétique. دونك قلت لكم قبيله ردوا البال ما خصكمش تغلطوا وتخلطوا ما بين لو registre littéraire و لو registre de langue. لو registre de langue هو اللي كنقولوه نسميوه عاود نيفو دو لانغ كيكون هو كورون فاميليي و سوتونو. و لو registre littéraire اللي هو شنو الارتسام ولا الانطباع اللي كيبقى عندنا من كنقراو واحد النص ولا كنشوفوا شي مسرحيه ولا كنشوفوا شي فيلم ايتترا. دونك هنا لو registre littéraire pathétique. علاش pathétique؟ حيت أنتيغون هنا من قالت لها je pourrais même te jurer si tu veux que je n'aurai jamais d'autre amoureux ما كملاتش الجمله. علاش pourquoi est-ce qu'elle n'aura jamais d'autre amoureux؟ حيت غادي تموت. داكوغ دونك هنا احنا اللي كنسمعوها وعارفين شنو كتقول عارفين شنو دارت اون بيتي ديال كنشفقوا عليها. ها داكشي علاش سي لو registre pathétique. garde tes larmes répétition. قالت لها خلي الدموع ديالك tu en auras peut-être besoin encore نونو. قالت لها يمكن مازال غادي تحتاجيهم مازال نونو. encore une fois هنايا فوقاش لا نوريس ديالها غادي تحتاج الدموع ديالها فوقاش. هنا أنتيغون كتلمح الموت ديالها. ها الموت ديالها اللي قريب. encore une fois عندنا لو registre littéraire pathétique. داكوغ كنشفقوا عليها وكنحسوا بها. quand tu pleures comme cela من كتبكي هكا je redeviens petite. قالت لها من كتبكي بحال هكا كنرجع صغيره. et il ne faut pas que je sois petite ce matin. قالت لها كنرجع صغيره
وما خصنيش نرجع، ما خصنيش نكون صغيره هاد الصباح. هنا مين كتقول لها نرجع صغيره، واش بصح كترجع صغيره؟ لا، ماشي بصح كترجع صغيره. شنو بغات تقول لها؟ كنرجع صغيره و il ne faut pas que je sois petite ce matin، ما خصنيش نكون صغار ce matin ولا هاد الصباح. معنيتها كنرجع، كنولي فراجيل. من كتشوف انتيغون، من كتشوف لا نوريس ديالها كتبكي، كتولي ضعيفه قدامها، كتبقى فيها لا نوريس ديالها وكتضعف قدامها. وهي ما بغاتش، elle ne veut pas être petite ce matin، ما بغاتش تكون ضعيفه هاد الصباح. علاش؟ عاود قلناها قبيله، حيت هي خصها تكون قويه، خصها تكون قويه باش تقدر تواجه داكشي اللي كيستناها. ها دونك هذا هو المعنى ديال بوتيت، سيتادير ضعيفه. وهنا تسالات لا سين نيميرو 2 ديالنا، وتسالات لاناليز ديال لا سين نيميرو 2. دابا غادي نعطيكم واحد لي كيستيون اللي غادي توجدوهم بوحدكم. غادي تسمعوا لا فيديو حتى الاخر، ومن بعد غادي ديروا تجاوبوا على هاد الاسئله. والحصه الجايه ان شاء الله اللي هي لا فيديو الجايه غادي نبدا نجاوب عليهم. عاد غادي ندوز لا سين نيميرو 3. الوغ السؤال الاول هو quel est le genre de ce texte؟ ما هو نوع هذا النص، نوعيه النص؟ qui en est l'auteur؟ شكون هو الكاتب ديالو؟ donner sa date de naissance et de décès، اعطيو تاريخ الازدياد ديالو وتاريخ الموت ديالو، الوفاة. citer deux de ses œuvres، عطيو جوج من المؤلفات ديالو. هذا الشيء علاش كنعطيه لكم هاد الاسئله؟ لحقاش بحال هكا كيتحطوا الاسئله في الجهوي. quel est le titre de l'œuvre au programme؟ شنو هو العنوان ديال المؤلف اللي عندنا في البروغرام؟ préciser، حدو sa date de naissance، c'est-à-dire la date de naissance pardon sa date d'écriture، c'est-à-dire la date d'écriture ديال هذا المؤلف، تاريخ الكتابة. la date de sa première représentation، تاريخ العرض الأول، فوقاش تعرضات أول مرة هذه المسرحية. la date de sa publication، تاريخ النشر ديالها. غتحدوا عاود ولا غادي تقولوا عاود quelle est l'époque de l'écriture d'Antigone، في أي زمن كتبت أنتيغون. و quelle est l'époque de l'histoire d'Antigone، شنو هو الزمن اللي كتدور فيه الأحداث ديال أنتيغون. في واحد لا فيديو سابقة، في لا فيديو الثانية قلت لكم خصكم تردوا البال ما بين l'époque de l'écriture و l'époque de l'histoire. l'époque de l'écriture مختلفة على l'époque de l'histoire. où se passent les événements de la scène، فين كتدور الأحداث ديال القصة، المشهد. هذا المشهد اللي عندنا هنا لا سين، فين كتدور الأحداث ديالو. à quel moment de la journée et à quel moment de la journée، أين وقت في النهار. وخصك تبرر الجواب ديالك، justifier votre réponse. quels sont les personnages en présence dans la scène، شنو هما الشخصيات اللي عندنا في هاد لا سين. quel est leur rang social، شنو هي الرتبة الاجتماعية ديالهم. quel est l'événement principal de la scène، شنو هو الحدث الرئيسي في المشهد. à quelle heure Antigone est-elle sortie de la maison، في أين ساعة أنتيغون خرجت من الدار، غادرت الدار. غتبرروا الجواب ديالكم. bien sûr من كتقولوا لكم justifier votre réponse، vous relevez un indice du texte، كتخرجوا شي جملة من النص. pourquoi a-t-elle laissé la porte entrebâillée، علاش خلات الباب مردود. comment la nourrice a-t-elle découvert qu'Antigone est sortie la nuit، كي دارت la nourrice عرفات بلي أنتيغون خرجات بالليل. que veut savoir la nourrice dans cette scène، شنو بغات تعرف la nourrice المربية في هاد لا سين، شنو بغات تعرف. est-ce qu'Antigone lui a donné la raison de sa sortie nocturne، واش أنتيغون عطاتها الجواب على ولا قالت لها السبب ديال الخرجه الليليه ديالها. quel est le registre de langue du texte، شنو هو le registre de langue اللي عندنا في لو تكست، واش soutenu courant ولا familier. quel est le ou quel est ou quels sont les registres littéraires de la scène.
وفي السؤال الآخر vous devez relever de la scène un anachronisme. Donc باش تعرفوا شنو هو l'anachronisme خصكم ترجعوا la scène du prologue. Voilà. Donc تسالات l'analyse ديالنا ديال هاد المشهد ولا هاد la scène numéro 2. Je vous donne rendez-vous dans la vidéo prochaine, Inch'Allah, où j'analyserai, où je commencerai par répondre à ces questions et où j'analyserai la scène numéro 3. Sur ce, je vous dis au revoir.